أنا حابة إني أساعدك إنك تدخلي سنة 2026 بطاقة غير شكل، بطاقة أنا بحب أسميها ملوكية. يكون عندك هيدي الثقة بنفسك، بالوضوح بأهدافك، حاسة بالتمكين وبالدعم من نفسك، من كل أجزاء نفسك، لحتى تأسس الحياة اللي أنت بتتمني. ما رح أطلب منك طلب صغير، وهو أنك تجيبي لائحة الأهداف اللي وضعتيها واللي اشتغلت عليها، لأنه هيدي اللائحة شو بدنا نعمل فيها؟ هيدي اللائحة بدنا نخزقها ونكبها بالزبالة. ليش؟ ليش يا دنيا؟ أنا رح أقول لك ليش. لأنه يا صديقتي الطاقة اللي وضعتي فيها هيدي الأهداف يمكن طاقة ما رح تساعدك انك تحققي هيدي الاهداف. يمكن طاقة جاية من خوف، جاية من احتياج، جاية من طاقة نقص، فقر، طاقة مقارنات، طاقة فيها ضغط، فيها تعلق. فلهيك بدي اياك تخزقي هيدي الورقة عشان حنرجع نكتب هيدي الأهداف، ولكن من طاقة جديدة. في دموع غزيرة. بحضري علبة المناديل، خليها تكون قدامك.